يا هلا يا هلا بنات، كنقدم لكم طبسيلي ديال اللوبيا الزينة الخاطرة. بلا هادي بلا هاديك اختي، كندير واحد الطريقة سهله، كنلوح كلشي، كنسد الكوكوط، حاجة ما كنديرش مطيش تحك، كندير المطيشه العادية باش كتحمضش ليا، حيت انا كتقتلني نهار اللي كناكلها البراكه كتفرقع. المهم ما علينا. وقلت لي كاع ما الحمد لله. كناكل اللوبيا هاد الايام، شكون اللي تاكل اللوبيا؟ وليت كناكل اختي، بقيت كنحرم راسي من والو مع ال sirop ديال القولون العصبي ومع هاد التبلاح ديال القولون العصبي. انا دريات كنشرب شي 5 البرودويات، ولكن كنبازي لكم على هذا. هذا ما تعالجتيش من هذا ما تاكلي حتى حاجة. وهذا اختي الزريك ديالي اليوم عندي ال centre اللي غندير لكم فيه واحد الجلابه رائعة وواحد الكاندوره غنديروا لها تلصاق الحجر. بغيتكم تكونوا معايا في ال live مع الثلاثة. كيقلبوا وصافي. الناس. ما تنقش، حيت البارح ملي نقصتي ضرب عمر هضرتك بلا معنى. انا لا سعفتيني نروح الفيديو بحال ما هكا، هضرتنا طبيعية نبغي لا الزواج. قولي قولي اش كديري، قولي انت داكشي كديري تما، قولي اش تديري تما؟ خويا راه ما صبرتش ويلي بقات، انا ما كنصبرش قدام. دقيقة في دقيقة ما فيش. dédicace للبنايه اللي كياكلوا اللوبيا. النمرة نخليها لكم هنا. كنموت على جدكم، كنموت عليكم، قتلتوني طيبتوني. النمرة ديال المركز ماشي ديالتي، ديال المركز اللي بغات تعالج القولون العصبي وبغات تصوم بخير وعلى خير. وهذا الزريك ديال الطاقة اختي، كتشربيه مع السحور كتصبحي الدردقي، ما تخلي حتى السوق، ما تخلي سردين، ما تخلي كفته، ما تخلي جنيوحات. مرحبا بالجميع. بغيت نقول لهم واحد القضية. شنو هي؟ تواصلوا معايا العيالات بزاف. البارح بغاوني نصيفط لهم السلعة لدرب عمر. بس كنبغي نقول لكم هاد النمرة راه هزيتوها، وهاد النمرة ديال مركز اتي باش ما يتخلطوش ليهم. النمرة ديالتي هي اللي في ال bio. هادي دابا اللي في الفيديو ديال مركز حنا آتي. مستعدين نوصلوا لكم السلعة، ما نربحوا ما والو، نصيفطوا لكم فاكتوره بارخص ثمن. الناس كيعرفوني كيديروا معايا ثمن زوين، كيتعاونوا معايا، وكنقول لهم حتى البنات عندي كيتعلموا حتى هما يا نتعاون معاهم. ايوب يتسخر ليكم، طلعوا لي على ولدي بالتيسير، والله يحفظوا لي من داك الموتور راه باسو بين عيني، الله يسر وصافي. امين، الله يسهل. الله يعفو على اللي شرفوا. انت يلاه بديتي. الله يسهل عليه باش ولا يطولي الله بينا، الله يعفو. يعفو عليه من الموتور. هو اختي الله يجيب الرزق، كل واحد يدي رزقه، حنا مامنين بالرزق الله يحفظه. اللي مكتبه لي شي حاجة واخا تجي راه في الطيارة في السما تلحقوا تلحقوا. نتسالك اختي واحد القليب ومتابعة. جميع. الا ما طلعش لك الفيديو اختي قلبي عليه، دخلي la page ديالي، انا راه ريوغي خرجوا لي، راه البارح درت ال live.